نظاف زاوية، حديد يجي ال body مالته كلش قوي وخشب، يجي طابق، طابقين، 3، 4، 5، يصير بالحمام، يصير بالاستقبال، يصير بكل مكان. تريد تصفط سنادين، تريد تصفط شغلات زاوية بالحمام، كل شيء يشتغل. هذا كله مطلي طلاء ضد المي، يعني ابد لا تخاف عليه من المي. موديله حلو، سعره 40,000. هاي السلات مال الحمام، مال المطبخ، كلش حلوة موديله. هذا موديل وهذا موديل اقوى وارتب شوية، اعمق يصير. هذا الموديل 5,000، هذا الموديل 7,000. من الموديلات الصواني طبعا تجي ذهبي، فرفوري، يدات ذهبية، فشي حلو. ليش هاي سعرها احمد؟ 10 10. اليوم سويت لكم اياها ب 6000 دينار القطعة. على مقدمات، شوف التشكيلات وفرناها. شوفوا لي هذا الجمال، 3 طوابق، قاعدة ذهبي، يده خشب، 8000 دينار. هذا الثلاث طوابق 10,000 دينار. هاي المقدمة مال فواكه، مال شوكليت، مال كل شيء، 10,000 دينار. هذا الموديل 8000 دينار. هذا الموديل 8000 دينار. هذا الموديل الثلاثي 10,000 دينار. هذا 8000، هذا 8000. ما شاء الله مخليه متضبط، انا ما اقدر اصور. هذا 8000، 8000. هذا الموديل 6000 دينار. شوفوا لي شوية اصغر، 6000 دينار. هذا الموديل هم 6000 دينار. هذا 4000 دينار، ذني 3000 دينار. ماسحات، بس ماسحات اصلية تجي 60. هذا الربل مالتها كلش لين، ابد ما يبس. هذا القياس ويا العودة 2000 دينار. عندكم هذا القياس ويا العودة الاكبر، شوفوا لي اكبر من عنده ب 3000 دينار. وهذه اصلية full 5000 دينار. وصل مال معينيه الاصلية، وبيش قطعتين ب 1000، قطعه 500 دينار. هاي الجطه طبعا جطه تصير مال سفر، تصير مال ضمه الغراض، موديلها كلش حلو، حبل تجي من فوق، جنطه جانبيه منها كبيرة، تروحين البيت اهلك، ملابس الجهال، كل شيء تصير، تعلاقه تقدرون تعلقوها بصف الغسالة، الملابس الوسخة، موديلها كلش حلو، سعرها بعد احلى 5000 دينار. هاي المهدارات طبعا مهدارات ذهبية، كمية خير من الله. اليوم بيش سويت لكم اياها؟ قري مو وياها، قري ب 7000. اليوم بيش سويت لكم اياها؟ 500 دينار، كمية خير من الله موجودة، 500 دينار القطعة. متابعينا شوفوا لنا هاي القلاصات الحلوة العملاقة، طبعا كل الانواع. شوفوا لي هذا كله كريستال، اسمعوا الصوت مالته، شي درجه اولى، كل الانواع. هذا الموديلات، هاي الموديلات، هاي الموديلات، ذني الموديلات الحلوة، الجمال، هذني على شكل برج ايفل، كلها منزلين على 8. اليوم عندي عرض خاص، كل الموديلات اللي على 8 كلها خميس جمعه وسبت، 3 ايام العروض مالتها. تعال قرب لي هناك، شوف الجمال مالتها، باع الموديلات الحلوة. شوفوا الموديلات الدرجة الاولى، كل الموديلات حاليا على 5000، والله العظيم دا ينباع على 12 و15 تصير كل الموديلات على 5000، عندنا تصفية. الموديل مال الحافظات طبعا هذا يجي بيه قفل على الجهتين، قفل قوي يحفظ للمي، كلش موديله كلش حلو. احنا ليش مخلين بيه مي؟ على ما نبينكم الحافظة تجي قطعه قياس كبير، قياس وسط، تجي 2، تجي قطعه قياس صغير، set كامل، قفل درجه اولى، اكريليك، شيء راقي كلش مال عمر، ويحفظ لكم البقوليات، وسعره 12000 ال set. سماعات bass مال ايفون طبعا يجن على الشحن، موديل حلو للاطفال هدايا. شوفوا لي الموديل كلش راقي، الاسفنج ماله راقي، بلوتوث، حتى راديوم بي يقفل على الاذان، بيعازل صوت. هذا الموديل سعره 5000، وجبت لكم ال original مالته، شي درجه اولى. باعوا لي هذا يجي كل شيء مرتب، حتى للهدايا فد شيء حلو. بس خل افتح لكم اياه. عاند ما ينفتح، استحملوني شوية. شوفوا لي هذا شلون يجي، شيء كلش درجه اولى، ال quality مالته كلش عالي، حتى اذا تريده على الحاسبة هم الكيبل مالته وياه. شوفوا لي الجلد مالته طبعا يجي بكل الالوان. باعوا لي الترتيب مالته، العازل مالته يجي ارقى من ذاك، وهنا تجي المادة تختلف، كلش راقي، شيء درجه اولى. هذا الموديل سعره 15000. عليكم اليوم وفرنا لكم مجموعة حافظات كلش كشخه. شوفوا لي هذا الموديل، قبق يكون جانبي، وهنا تقدرين تخلين ثوم او ليمون مجفف على مود الرطوبة. هذا الموديل او فحم، انت براحتك يعني شنو اللي يعجبك. هذا الموديل سعره 5000 دينار، وعندي هذا الموديل سعره 6000 دينار. هذه هي علب خاصة لحفظ البقوليات او التمن، الشكر، الشاي، براحتك. بعد انا بالنسبة لي مسويه بيها طرش وزيتون، الشكل مالتها كلش حلو تعجبني، مخليه هنا لهانه ومخليه هنا خيار وطرش زيتون كابسه ومخليتها بالثلاجه، القياس مالتها يدخل الثلاجة، ال design مالتها كلش حلو، اسعارها مناسبة، موجودات بالطابق الارضي. السلام عليكم زبائن مجمع كل شيء وكل شيء. اليوم وفرنا لكم هذه العلب، هذه العلب القبق مالها تكون تبدور، هي هذه انت حره شلون تستخدميها، تريديها تموعين بيها شمع، تريدين تسوين بيها توزيعات، انت براحتك. هي العلبة حجمها كلش صغير يعني وانت حره الاستخدام، بس شوفي انا شلون سويتها، انا هالشكل سويتها، تبلت بيها الزيتون وتبلت بيها الليمون، يعني تقدرين تستخدمين شيء بسيط تاخذيه وياك على الميز، ما تريدين تتغدين او تتعشين، شغلات خفيفة بدال العلب الكبار. ال design مالته كلش حلو، شوفي لي الموديل، سعر القطعة بس 1000 دينار. السلام عليكم زبائن مجمع كل شيء وكل شيء. اليوم عندي عروض وتخفيضات، اليوم خميس اذا الله راد، تخفيضات عندي بالارضي. شوفوا لي هذا الموديل، هذا الشبشي والشمشة والسبوتيلا، شوفوا هذا الموديل الثاني كل الاصلي الجيلاتين واليدات خشب. شوفوا الموديلات اللي مختار لكم اياها، اشكال كمية عندي كلش كبيرة، يعني شنو اللي تريديه موجود. هذا الحجم الثقيل، كل الموديلات موجودة عندي، هاي الديزاينات، وعندي تشكيله كلش كبيرة، موجودات الاصلية. سعر القطعة 500 دينار، وبشرط الماركة والاصلي، يعني الماركة التركية. شوفي لي اياها الماركة التركية. هذا الموديل سعر القطعة 500 دينار، اللي هو موجود سعر القطعة 3 و4 واكو 2000 يمي. واليوم خميس وجمعه وسبت موجودات العروض بالارضي. سعر القطعة اي موديل يعجبك تاخذي، سعر القطعة 500. اليوم البلابل حلوة، شوفوا لنا حتى light نشغه، بلبل يتحرك، بس صافر له هو يتحرك، موديلات حلوة. هذا الموديل 6000 سويت لكم اياه، مو 7، رخصت سعره. وهذا الموديل 10000، تعالوا وياي. هذا الموديل حلو، هذا في بطاريات العفو. هذا الموديل 10000، شوفوا لي يتحرك، صوت بلابل حلو، موديلات حلوة، وتشرفونا بالطابق الارضي. خشبيات، ابيض، اسود، رصاصي، شو تريدون موجود. العرض مالته يجي متر 20، القاعة متر 20. انا خزن جوا كبيرة، انا خزن فوق كبيرة، ما تعليق، موديله حلو، ومن تجي ربط تصميم غرام، هم كلش حلو. العمق مالته 45 وسعره 175000. عليكم متابعينا، اليوم عندنا عرض للجزامات. عندنا اول شيء هاي الجزامه تجي 180، متجر من جوا، رفوف 8، هاي سعرها 200000. عندنا هاي الجزامه تجي 110، رفوف 4، العمق مالتها 40، العرض مالتها 60، تجي بيش 50000. عندنا هاي تجي تقريبا 150، ست رفوف تجي كلش حلوة. طبعا الالوان اي لون تقدرون تشتغلون. هذه سعرها 75000. اليوم عندك كنتور مال خزن مال ملابس، موديله حلو، طبعا اي لون تريدون نقدر نشتغل، خشبيات، ابيض، اسود، رصاصي، شو تريدون موجود. العرض مالته يجي متر 20، القاعة متر 20. جبنا انا خزن جوا كبيرة، انا خزن فوق كبيرة، ما تعليق، موديله حلو، ومن تجي ربط تصميم غرام، هم كلش حلو. العمق مالته 45 وسعره 175000. عليكم متابعينا، اليوم عندنا عرض للجزامات. عندنا اول شيء هاي الجزامه تجي 180، متجر من جوا، رفوف 8، هاي سعرها 200000. عندنا هاي الجزامه تجي 110، رفوف 4، العمق مالتها 40، العرض مالتها 60، تجي بيش 50000. عندنا هاي تجي تقريبا 150، ست رفوف تجي كلش حلوة، طبعا الالوان اي لون تريدون تشتغلون. هذه سعرها 75000. عندنا ميز ومرايه يصير بالمدخل، موديل كلش حلو، شوفوا لي الموديل، مراية كبيرة، القطر مالتها 75 ويا الخشب تقريبا 85، موديله كلش حلو، تعليق تتعلق. هذا الميز وياه، هذا يجي هنا مجر كبير كلش، شوفوا لي الخزن مالته كلش عملاق، تجي بوفيات اثنين للخزن، رجليه حلوة عالية. والسعر مالته كامل 75,000 ويا المراية. عليكم متابعينا، اليوم تصويرنا من داخل المعمل، عندنا عرض على الكناتير. طبعا الكناتير كل الالوان تجي بيها، اي لون يجي ببالكم، الرصاصي، البيجي، الخشبي الفاتح، الخشبي الطوف، الصاجي، الابيض، الاسود، اي لون تريدون نقدر نشتغل لكم. هسه راح اشوفكم كتر تصميمه. اول شيء طبعا قاعد جوا شوفوا مو ثابتة، على مداده قاعدة يتحرك، تجي اربع رفوف للخزن كلش عملاقة. العرض مالته 80، العمق مالته 45. هنا تجي الثانية خزن فوق وخزن جوا وتعليق بالنص مال الملابس. الارتفاع مال الكنتور يجي مترتين. سعر الكنتور 110,000. توصيل موجود فقط بغداد. الاخشاب ما نقدر نوصل محافظات هذني لانه يجي مشدودات، ففقط بغداد نقدر نوصل. طبعا نعتذر اذا بعد الخشب وسخ شوية او بيتراب، بس احنا تصويرنا اليوم من المعمل. عندنا بوفيه مال خزن مال ملابس، بوفيه كلش حلوة style كبيرة للخزن مال الملابس، مال دواشك، مال مخاط، كل شيء. slide من الجهتين كلش حلو، وياها طابقين، الطابق الجوا رفوف مال خزن. موديل حلو تقدر تاخذ لك قطعتين اذا عندكم ضبطه كبيرة كلها تصير double. موديله كلش حلو، خشب كلها MDF، كل الالوان تريدوها متوفرة، نقدر نشتغل لكم اي لون. سعرها كامل 200,000. هذا الميز الحلو، طبعا الميز اول شيء خشب، ارتفاعه 107، ارتفاعه 8 عفوا، العرض 120، العمق 70، موديله كلش حلو، يلزم 6 كراسي، الميز ينباع بوحده، تريدوا ويا الكراسي، تريدوا بدون كراسي، كراسي ضد الكسر ابد لا تخاف عليه، الزوج ب 25، الميز 65,000 دينار، كل الالوان متوفرة، ابيض، اسود، الرصاصي، البيجي، كل الالوان اللي تريدوها متوفرة عندنا. قلنا هذا الموديل مكتبه، طبعا مكتبه ارتفاع 180 متر، تصفيط مال كتب مال اي شيء تقدرون تحفيات انتم بالبيت، تجي بوفيتين داخلية صغيرة حلوة، كلش موديله حلو. واربع خانات تصوير، موديله حلو، خشب، اي لون تريدون، الابيض، الصاجي، اي لون، رصاصي نقدر نشتغل لكم، سعره 75,000. وفرنا لكم المكتبة، مكتبه حلوة، تجي خشب، خشب مالها قوي، كلها MDF 18، موديله حلو، اي لون تريدون نقدر نشتغل لكم، وعرضها بعد احلى ب 30,000 بس. عليكم متابعينا، اليوم تصويرنا من داخل معمل كل شوكولاته. رجعنا وفرنا لكم الجزامه في وجه المراية. طبعا شوفوا لنا هذه تجي طابق، طابقين، 3، 4، 5، كل الالوان تريدوها نقدر نشتغلها. slide حلو، موديله حلو، سعرها بيش كان؟ 25، 125. رجعنا بيش سوينا لكم اياها؟ ب 100,000 عرض حاليا. وبيها كافة الالوان طبعا، بيها الصاجي، بيها السونامي، الابيض. موديلات السنادين. اول شيء باعوا لي السندان ايش قدمت؟ خضار حلو، الوان هواي بي، في هذا اللون 2، 3، 4، 5، شوفوا لي الالوان بي. باعوا لي الهيكل العظمي، ما ادري شو يسموه هذا، فقره حلو، فقره حلو، يلا ولا تدير بال ولا تزعل. سعر القطعة 25,000. جبنا عوده مال تسعير، مال خيوط مال عنكبوت، بس باع الطول مالتها ما شاء الله. شوفها ثاني ما رافع ايدي طاخ السقف، والسقف 3 امتار، هاي فوق العمارة، كلش الطول مالتها كبير، تقريبا 3 متر ازيد. وبيش سعرها؟ ب 3000 دينار. موديلات الساكس، سداله double، ساكس حلو. طبعا هذا الورق بعد ما مفتوح انتم تفتحوه، كلش موديله حلو، سعرها 25,000. اليوم الورود الحلوة، طبعا فازة تخبط، خط ذهبي وعليها الورود مالتها، شيء مرتب وحلو، بس الفازة سعرها 7، احنا نبيع لكم اياها ويا الورد 7. موديلات الصناديق اليوم كل القاعدات مالت السيراميك فرفوري مو بلاستيك، موديلات حلوة والاسعار 5000 دينار. الورد الحلوة طبعا صناديق فرفوري، فشي حلو.